لنجعل الأفق البعيد وجهتنا. عبره وحيث البعيد جداً سنسافر. معاً سنسير ونستكشف سحر نور نهار اليوم وغموض ظلال ماضي الأمس. نتلمس تاريخ الأزمان لنقرأ تاريخ المستقبل القادم، لنحتفل بما هو عزيز على قلوبنا، ولنقدس ما يجعل إنسانيتنا تتلألأ، لنكتشف أساطير وأعاجيب العالم أينما كانت تختبئ. نرى تفاصيل ألوانها، نشعر بها تنبض لتصطادنا الرؤى، وليصبح كل ما قد نتخيله حقيقة. ها أنا المسافر، وتخطو أقدامي اليوم في عالم جديد. مهما كانت وجهتك في هذه البلاد فهناك مشهدان حاضران دائما: الجبال الشاهقة والمياه الفيروزية، وبينهما ألبانيا. أهلا وسهلا بكم. إطلالة ألبانيا على الساحل تزيد عن 300 كيلو متر طولاً، من البحر الأدرياتيكي شمالاً إلى البحر الأيوني جنوباً. شواطئ ذات مياه شفافة ونقية تظن أن أحداً لم يطأها من قبل. اتصالها بالبحر الأبيض المتوسط جعل ألبانيا منفتحة تاريخياً على آسيا وشمال أوروبا، ومنحها هذا التنوع الرائع والجمع بشكل مدهش بين روحي الشرق والغرب. ليس من السهل اكتشاف كل خبايا هذه البلاد الطبيعية. بعض كنوزها تأخذك في رحلة طويلة على الأقدام، ولاكتشاف بعضها الآخر عليك أن تبحر بعيداً في البحر الأيوني. نحن في كهف الحاج علي، والحاج علي هذا شخصية مثيرة في التاريخ الألباني، لها قصة سنرويها لكم. تقول المرويات الشعبية أن المقاتل والبحار الحاج علي لجأ إليه لحماية السفن التجارية والمسافرين من عصابات القراصنة، مما جعله بطلاً شعبياً يتغنى الألبان ببطولاته. وإلى اليوم فإن كل السفن التي تمر من أمام الكهف تطلق صافرة تحية لهذا البحار الشجاع. منذ سنوات قليلة لم تكن ألبانيا وجهة معروفة للسياح،
فقد كانت تخرج من عزلتها الطويلة التي فرضت عليها، لكنها اليوم من أبرز الوجهات السياحية التي يرغب الأوروبيون بزيارتها لاكتشاف عالم مدهش لم يسمعوا عنه الكثير من قبل. هذا واحد من 250 ألف ملجأ بنيت خلال الحقبة الشيوعية، الهدف حماية المدنيين من حرب لم تقع أبداً. بعضها تحول إلى منازل ومقاه ومتاحف. الكثير من السكان يعتبرونها شاهداً على نحو 50 عاماً من القمع والعزلة فرضت عليهم خلال الحقبة الشيوعية. خلال الحقبة الشيوعية التي امتدت ل5 عقود، هاجر مئات الآلاف من السكان إلى مختلف بقاع الأرض هاربين من القمع والفقر، حتى وصل عدد سكانها اليوم إلى أقل من 3 ملايين نسمة. زورق صغير، سماء زرقاء، وبحر فيروزي. تبحر وحدك في هذا المدى، ترافقك الطيور وتحيط بك الجبال وقلعة جزيرة بورتو باليرمو التاريخية. مشهد يبهرك تماماً، ثم ما يلبث يحيطك بالسلام والسكون.
إمريزي زانا أو طعام الجدات كما يسميه البعض هنا، تلة قديمة في قرية فيتشا تحولت إلى مطعم يستقطب السياح ليس بعيداً عن العاصمة تيرانا. كل مكونات الأطباق التي يقدمها تنتج في المزرعة الملحقة بالمطعم، وهي تشمل اللحوم والخضروات والأعشاب وحتى التوابل والمشروبات والزيوت. عندما تشق طريقك بين النباتات والزهور وعلى أنغام رقيقة تعزفها لك فرقة مخبأة بين الأشجار، تعرف أن غداء مميزاً بانتظارك. هذا هو شراب ماء الورد، يصنعونه هنا في ألبانيا. يقومون بوضع الورود مع المياه وبعض الليمون في الشمس لمدة 4 أيام، ثم ينتج عنها شراب ماء الورد الذي قمنا بتذوقه قبل قليل. تقدم هنا الأطباق الألبانية التقليدية التي لها روح شرق البحر المتوسط، لكن بلمسة عصرية وبإضافة أعشاب وتوابل محلية، وبكل تأكيد بنكهة ألبانية. الخضروات الطازجة حاضرة دائما على الموائد الألبانية إلى جانب الجبن، فوفرة المراعي الخضراء تصاحبها وفرة في المواشي. يوجد هنا الكثير من الأنواع المحلية من الأجبان والألبان اللذيذة، وهي طبيعية 100%، حتى أن بعضها ينتج ويستهلك في نفس اليوم. توقعت أن يكون الطعام لذيذاً، لكن لم أتوقع أن يكون بهذه اللذة. عندما تكون المنتجات مزروعة كلها في ذات المزرعة وفي ذات المكان، تشعر وكأنك تأكل من مزرعتك الخاصة. عندما تقطف الطعام من الطاولة، فهذا أمر فعلاً يجعل التجربة كلها تجربة مميزة، ويجعل الطعم لذيذاً للغاية. يعتمد نظام الألبانيين الغذائي على الأسماك الطازجة أيضاً، ففي بيئة غنية بالبحار والأنهر والبحيرات من الطبيعي أن يكون الصيد جزءاً من حياة القرويين اليومية. السلام عليكم. How are you? Let's go. Yeah.
في ضيافة عائلة قروية كريمة نستمتع معا بحصاد الصيد، تجمعنا لذة الطعام والكثير من المحبة والدفء. Look at me. ظلت المرتفعات ترافقني في رحلتي التي امتدت من أقصى الشمال وحتى أقصى الجنوب، جبال لا يكسر هيبتها سوى الماء. تتدفق المياه هنا من كل مكان، من أعلى الجبال تارة ومن باطن الأرض تارة أخرى، تنحت مساراتها في الجبال والصخور، تتابع سيرها في أخاديد وممرات صخرية ضيقة، تتجمع في عشرات البحيرات والأنهار والأودية. نحن في قلب ألبانيا القديمة. لم أكن أتوقع هذا الموقع الأثري الرائع، طبقات مختلفة من الحضارات التي تعاقبت على هذا المكان وتركت آثارها هنا، تميز بطريقة البناء وأنماط استخدام هذه الأبنية في الحضارات المختلفة. كان عالم آثار إيطالي في رحلة استكشاف في عشرينيات القرن الماضي عندما عثر بالصدفة على ما بدا له جدار مسرح روماني قديم. بدأت حينها عمليات البحث والتنقيب التي استغرقت 80 عاماً لإخراج مدينة بوترنت العظيمة من تحت الركام. يبدأ تاريخ هذه المدينة من العصر البرونزي لتعيش ازدهاراً كمدينة يونانية في القرن العاشر قبل الميلاد، وأصبحت مدينة رومانية وبيزنطية لاحقاً، تضم قنوات مائية ومسرحاً وكاتدرائية وحماماً رومانياً وبعض الساحات والمنازل والقصور.
حركة الدراجة النارية على هذه الطرقات الضيقة الملتفة حول جبال شمال ألبانيا تشبه الحلم، فالإطلالة على البحر تزداد روعة كلما تابعت الصعود، وأشعر أنني أقترب من الإثارة أكثر وأكثر. نحن الآن نطير على ارتفاع 900 متر وبسرعة 45 كيلومتر في الساعة. من القفز بالمظلة من ارتفاع 900 متر من أعلى الجبل إلى الشاطئ وإلى الدراجة المائية، هذا هو يوم المغامرات والأدرينالين في رحلة ألبانيا.